المهم الخوت، السلام عليكم. بعد المهم هاد الحملة بإلغاء مشاهير اللي بدات في دبي غنبداوها في المغرب إن شاء الله. الخوت، هذا نهضر عليه. المهم أنا الحاجة الوحيدة اللي غنهضر عليها، خصنا بعد المؤثرين اللي كيقولوا راسهم مؤثرين اللي كيتبعوهم الخوت، اقسم بالله ما عندهمش حتى نص غرام في العقلية. المهم انا نهضر عليهم، هذوك هما اللي يستاهلوا تزولوا المتابعة، اللي ما كيفيدوا حتى شي حاجة، كيشوهونا مع العرب، كيشوهونا في اوروبا. المهم انا نقول نبداو باول واحد، الياس مالكي، هذاك فيه الهضرة وحب العدل، جبد في هذا وجبد في هذا وما بغاش يتوب. ثاني حاجة، انا ما كنبغيش نسميهم، ولكن هما اللي كيطلعوا لي محمقين لي راسي. هذاك مولينيكس، هذاك اللي تلاقيتو فاس عياكو في طار، هذيك ادم باش شاقو تاع مأدو ما جن هذاك خوان تلاقا كان في شي بلاصة في طنجه تاكو في طار. ثالث واحد، ثالث ورابع واحدة، هذيك ندى حاسي، ندى حاسي تينا شحال مرة كتاكل في طار. هادو خصهم يزولوا، ما كيفيدوش. المهم الدراري كاين تبارك الله، عندك طه ايسو، عندك ديك سان سيلي، عندك شكون كوثر بامو. بعداك تما البودكاست الناس كيخسروا فلوس المحتوى ديالهم، فهمتي. عندك فيصل فلوك واخا غبر بوري ورجع فيصل فلوك شتي هاد الفيديو. عندك شكون الاخر، عندك مقاول واخا حتى هذيك هضر عليه بوحدو مقاول شكون، فهمتي. بلاتي كاين بنادم اللي خصهم يزولهم، اللي خصهم يبقاو المتابعين ديالهم، فهمتي. عندك ديك هويا مسطع دخلت للحبس هذيك قالوا خرجات. المهم بنادم اللي ما كيفيدش، فهمتي، ما كيفيد حتى شي حاجة المجتمع ديالنا. شو الناس في امريكا في الجابون كيفاش رجعوا، ولا في الصين دابا في الصين عاملين التيك توك ديالهم بوحدهم، كيطلعوا لهم داكشي ديال الرياضة، داكشي ديال المعلومات الثقافية. ماشي حنا في المغرب مطلعين الازبال، استغفر الله ما نقولوش شي هضره. المهم الخوت انا ما هضرتش شحال ما هضرت. المهم الخوت هاد الحملة هادي مزيان، فهمتي. ماشي زعما انا كنقول زعما انا خصني نتشهر باش بيدي، يجي واحد الوقت هنا مثلا تشهرت عرفتني نعملوا هاد الحملة، غنخرج بيدي ونهضر نقول لهم اخوتي من حقكم، بنادم اللي ما كيفيدش المغرب زولوا له متابعنيش. السلام عليكم. باقي ان شاء الله دابا شي واحد خرج من الجنب، باقي الناس خصني نهضر عليهم يزولوا لهم الناس المتابعة، ما صالحينش الى المغرب.